إسرائيل غير متفائلة إطلاقا من هذه المحادثات ومن نتائجها. لذلك نحن نرى أن الجيش الإسرائيلي، المنظومة الأمنية في إسرائيل، وأيضا السياسيين داخل الحكومة الإسرائيلية، هناك شبه إجماع في إسرائيل بأن لا بد من استهداف المنشآت النووية الإيرانية، ولكن إسرائيل تعلم بأن يجب أخذ الموافقة من أمريكا. أنا شخصيا، وبطبيعة الحال هذا موقفي الشخصي، أمريكا لم تعطي لإسرائيل الضوء الأخضر لمهاجمة إيران. وعلى هذه الخلفية نحن نرى خاصة في الآونة الأخيرة هذه التصريحات التي يدلي بها يائير لبيد اليوم وغيره من المسؤولين الإسرائيليين، وذلك في محاولة لحشد الدعم الدولي وأيضا الدعم من قبل الدول العربية في هذا الإقليم. يعني أنا بداية أستبعد أي ضربة إسرائيلية، وكل حديث السياسيين الإسرائيليين ما هو إلا تهويل يعني داعم إلى المفاوض الأمريكي، وهكذا يعتقد على الأقل الإسرائيلي، بأنه هو يدعم المفاوض الأمريكي والأوروبي في هذه المحادثات، بأنه إذا لم تصل أو إذا لم يتوصلون إلى أي اتفاق في هذا الموضوع أو يكون إيجابيات في هذه المحادثات، يعني إسرائيل جاهزة لتكون في أي ضربة عسكرية. ولكن أنا أتصور، يعني أنا أحاول في مخيلتي أن أتخيل هذه الضربة، أرى عصفورا يهجم على فيل، هذا ما أراه يعني حقيقة الأمر، والنتائج معروفة. لذلك إسرائيل لا تريد مثل هذه الضربة، وإسرائيل وإن أعطتها أمريكا الضوء الأخضر هي تعرف عواقب هذه الضربة ما سوف تكون. أيضا إيران بالجانب الآخر تقوم في تهويل وعرض العروضات العسكرية والقدرات العسكرية، أيضا هذا ليس فقط موجها إلى إسرائيل، ولكن يعني عندما تقوم في أي مناورات عسكرية وعرض الأسلحة المتقدمة هي فيها رسائل. الرسالة الأولى هي أيضا لفيينا ومن يجلس هناك في فيينا، أيضا هناك رسالة للولايات المتحدة، وأيضا هناك رسالة لإسرائيل، ورسالة أيضا إلى من طبع مع إسرائيل في الآونة الأخيرة أنه هذه القدرات والإمكانيات العسكرية الموجودة لدينا ولربما هذا القليل مما نمتلكه.